الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم. رؤية الخبز الساخن في المنام علامة على الرزق والأموال الوفيرة التي يحصل عليها صاحب الرؤيا الأيام القادمة. إذا رأت المرأة الحامل الخبز الساخن في المنام علامة أنها ستلد وترزق بطفل ذكر. رؤية المتزوجة أنها تتناول الخبز الساخن في المنام علامة على حملها القريب بذكر. رؤية الخبز الساخن بشكل عام علامة على الخير القادم لصاحب الرؤيا. من يرى في المنام أن هناك امرأة تقوم بخبز الخبز علامة على الرزق الحلال الذي يحصل عليه صاحب الرؤيا الأيام القادمة. حلم امرأة تخبز في المنام علامة على التخلص من الصعوبات التي توجد في حياة هذه المرأة. رؤية الشعب أن هناك امرأة تخبز له في المنام علامة على الخير والرزق الذي يأتون لهذا الشاب. رؤية المرأة المتزوجة أن هناك امرأة تقوم بالخبز علامة على تخلصها من المتاعب والهموم في حياتها الدنيا. من يرى في المنام ردة الخبز علامة على الكرب الشديد الذي يعيش فيه صاحب الرؤيا. رؤية ردة الخبز في منام العزباء علامة على الحظ السيء وقلة الأموال لهذه الفتاة. حلم الرجل بردة الخبز علامة على المتاعب والهموم في حياته هذه الأيام. إذا رأت المتزوجة ردة الخبز علامة على شدة الفقر والحاجة الشديدة للأموال. رؤية الخبز في التنور علامة على الخير والسعادة القادمين لصاحب الرؤيا. الخبز داخل التنور إشارة على الأفراح القادمة والبركة في الحياة. إذا رأى الشاب أنه يقوم بأخذ الخبز من التنور هو الفرن القديم الفلاحي. رؤية علامة على التوفيق والرزق وعمل جديد والله أعلم. حلم الخبز داخل التنور في المنام علامة على تخلص صاحب الرؤيا من الحياة البائسة وبداية حياة جديدة مليئة بالأفراح. رؤية المرأة المتزوجة أنها تأكل الخبز في المنام إشارة على الخير والرزق. رؤية المرأة الحامل أنها تقوم بتحضير الخبز في المنام علامة على ولادتها السهلة. حلم العزباء أنها تقوم بتناول الخبز إشارة على طيبة قلبها. إذا رأى الرجل أنه يقوم بأكل الخبز في المنام علامة على الرزق الواسع. إذا رأت العزباء أن الثلاجة مليئة بالخبز علامة على الخير القادم لها والله أعلم. حلم المرأة المتزوجة وجود الكثير من الخبز داخل الثلاجة علامة على صلاح الأحوال بينها وبين زوجها. إذا رأت المرأة الحامل الخبز داخل الثلاجة وكان كثير علامة على ولادتها السهلة وصحتها هي وجنينها والله أعلم. رؤية الرجل وجود خبزا كثير داخل الثلاجة علامة على المال الحلال الذي يكتسبه بإذن الله والله أعلم. من يرى في المنام الخبز المبلل بالماء علامة على معاناة صاحب الرؤيا بسبب الاضطرابات في الحياة الدنيا. رؤية الخبز المبلل بالماء في المنام علامة على تغيير أحوال المعيشة لصاحب الرؤيا والله أعلم. من يرى في المنام أنه يمشي على خبز مبلل بالماء علامة أنه سيء التصرف ولا يجيد اختيار الأشياء في حياته. حلم المشي على الخبز في المنام دليل على نجاح صاحب الرؤيا في الحياة. رؤية الرجل نفاذ الخبز على المائدة علامة على انقطاع الرزق وتركه العمل. رؤية انتهاء الخبز في المنام علامة على سوء المعيشة وتعثر الأحوال المادية والله أعلم. حلم أكل الخبز حتى نفاذ الكمية علامة على اقتراب الموت لشخص ما والله أعلى وأعلم. رؤية إعطاء كسرة من الخبز في المنام حتى نفاذ الكمية الموجودة علامة على شعور صاحب الرؤيا بالوحدة وإصابته بالمرض والله أعلم. من يرى في المنام أن هناك خبز داخل المراحيض علامة على التحلي بالصبر والله أعلم. حلم وجود الخبز داخل المراحيض علامة على مرور صاحب الرؤيا بالكثير من الأشياء الغير جيدة في حياته.
رؤية المتزوجة خبز ملقي على المراحيض علامة على الاضطرابات في الحياة. حلم وجود خبز في المراحيض علامة على الأشياء الغير جيدة. من يرى في المنام أن هناك خبز محروق علامة على معاناة واضطرابات في حياته. حلم المرأة المتزوجة أن هناك خبزا محروق علامة على أحداث تشغل بالها والله أعلم. رؤية الرجل وجود الخبز المحروق في المنام إشارة على التعب الشديد في الحياة. رؤية الخبز المحروق في المنام علامة على الأشياء الغير جيدة. من يرى في منامه وجود الخبز داخل الماء علامة على الاضطرابات في الحياة الدنيا. حلم وجود الخبز داخل الماء إشارة على تغيير أحوال المعيشة إلى الأسوأ والله أعلم. إذا رأى الشخص وجود الخبز داخل الماء علامة أن شيء سيء في تصرفاته والله أعلم. حلم وجود خبز داخل الماء علامة على الوقوع في المشكلات والله أعلم. من يرى في المنام أنه يقوم بجمع الخبز البائس واليابس علامة على الاضطرابات في حياته والحزن الشديد. جمع الخبز البائس في المنام علامة على الأزمات المالية الشديدة. حلم الخبز اليابس أو اليابس علامة على الاضطرابات ومعاناة صاحب الرؤيا داخل عمله. إذا رأت المرأة المطلقة الخبز اليابس علامة أنها طلقت بسبب مشاكل كثيرة. إذا رأت المرأة المتزوجة الخبز البائس أو الناشف علامة على مشاكل بينها وبين زوجها قد تؤدي إلى الطلاق. وهناك تفسير آخر: إذا رأى الإنسان الخبز البائس علامة على الأمراض ومشاكل في الصحة. من يرى في المنام أن أمه المتوفية تخبز الخبز وتعطيه ليأكله علامة على صلاح أحواله وتقربه من الله. حلم خبز الأم المتوفية الخبز الأبيض علامة على استقرار الحياة والبركة. رؤية الأم المتوفية أنها تخبز لمن حولها في المنام تكون إشارة على حسن أعمالها ومكانتها العالية في الآخرة والله أعلم. حلم خبز الأم المتوفية في المنام علامة على الخير والبركة والسعادة في الحياة. تدل رؤية الميت يخبز ويعطي لصاحب الرؤيا الخبز علامة على حصوله على كثير من الأموال